السلام عليكم. منذ قديم الأزل قامت على وجه الأرض العديد من الحضارات، وكل حضارة خلدت اسمها في التاريخ بما قدمت من إنجازات وشواهد ظلت حاضرة على ما أنجزته تلك الأمم والحضارات. ولكن في بعض الأحيان يكون هنالك شواهد تاريخية يبقى من بناها مجهولا وأمره غير معروف. أحد هذه الشواهد هي مدينة تيوتهواكان. تيوتهواكان مدينة قديمة في أمريكا الوسطى، تقع على بعد 50 كيلومترا شمال شرق العاصمة المكسيكية مكسيكو سيتي. المدينة التي تم تصنيفها كموقع للتراث العالمي لليونسكو في عام 1987 تم بناؤها في وقت مبكر من العام 400 قبل الميلاد، وأصبحت أقوى مدينة وأكثرها نفوذا في المنطقة بحلول عام 400 ميلادية، وكانت كبيرة جدا وواحدة من أولى المدن العظيمة في نصف الكرة الغربي، وأصولها غامضة، حيث تم بناؤها يدويا قبل أكثر من 1000 عام من وصول الآستيك الناطقين في وسط المكسيك. وبحلول الوقت الذي وجد فيه الآستيك المدينة في القرن الرابع عشر، وأطلقوا عليها اسم تيوتهواكان، أو بمعنى المكان الذي خلقت فيه الآلهة، كانت المدينة مهجورة لعدة قرون، ولا تزال أصول تيوتهواكان وتاريخها وثقافتها لغزا إلى حد كبير. تم تركيب تيوتهواكان في مخطط شبكي يغطي حوالي 20 كيلومترا مربعا، يحتوي على حوالي 2000 مجمع سكني من طابق واحد، بالإضافة إلى العديد من الأهرامات والساحات والمعابد وقصور النبلاء والكهنة. ترتبط المباني الرئيسية في تيوتهواكان بشارع الموتى أو ميكاوتلي في لغة الآستيك، وهو طريق بطول 40 مترا يشير مباشرة إلى بركان خامد. كان يعيش في المدينة حوالي 100,000 نسمة وفقا لجورج كوغل، عالم آثار في جامعة ولاية أريزونا، حيث كانت المدينة أكبر مدينة في أي مكان في النصف الغربي من الكرة الأرضية قبل القرن الخامس عشر ميلادي. كانت تحتوي على آلاف المجمعات السكنية وعشرات المعابد الهرمية التي تضاهي أكبر أهرامات في مصر. الغريب أن تيوتهواكان التي تحتوي على طريق مركزي ضخم ومباني بما في ذلك معبد الشمس ومعبد القمر ليس بها هياكل عسكرية، على الرغم من أن الخبراء يقولون إن الأثر العسكري والثقافي لتيوتهواكان كان محسوسا بشدة في جميع أنحاء المنطقة. يقول كوغل أن بقايا السطح المرئي للموقع قد تم رسمها جميعا بالتفصيل، لكن تم حفر بعض الأجزاء فقط. اعتقد العلماء ذات مرة أن حضارة تولتيك القديمة لها صلة بالمدينة بناء على نصوص استعمارية، لكن ثقافة تولتيك أنشئت بين عام 900 و 1150 ميلادية، أي أنها ازدهرت بعد مئات السنين من بلوغ تيوتهواكان ذروتها. ويقول بعض العلماء إن ثقافة تدعى توتوناك كانت مسؤولة عن بناء المدينة. بغض النظر عن الحضارة المسؤولة عن بناء هذه المدينة، تظهر الأدلة أن تيوتهواكان استضافت خليطا من الثقافات بما في ذلك حضارة المايا. وتقول إحدى النظريات إن ثوران بركان دفع موجة من المهاجرين إلى وادي تيوتهواكان،
وأن هؤلاء المهاجرين إما قاموا ببناء المدينة أو تعزيزها. بعد الحفريات الرئيسية التي قام بها بعض علماء الآثار في هرم القمر تحت طبقات التراب والحجر، أدرك الباحثون أن المهارة المذهلة للمهندسين المعماريين في تيوتيهواتان يقابلها ميل ثقافي للوحشية والتضحية البشرية والحيوانية. داخل المعبد وجد الباحثون حيوانات وأجسادا مدفونة برؤوس مقطوعة، يعتقد أنها قرابين للآلهة أو تقديس لطبقات متتالية من الهرم أثناء بنائه. في دراسة حديثة استخدم الباحثون تقنية تدعى لايدر للكشف عن أن معالم تيوتيهواتان التي شيد جزء كبير منها مخفية عن الأنظار إلى الآن، ووجدوا أن 65% من المناطق الحضرية في المنطقة تحتوي على ممتلكات أو سمات متعامدة في المحاذاة نفسها التي بنيت عليها تيوتيهواتان بعناية. كما استثمر سكان تيوتيهواتان القدماء الكثير من الجهد في إعادة توجيه الأنهار وبناء القنوات، واكتشف الباحثون أن حوالي 17 كيلومتر من الممرات المائية الحالية تعود أصولها إلى منظر تيوتيهواتان الكلاسيكي المبكر. وتقدر الدراسة أن نحو 372,056 مترا مربعا من الأرض الاصطناعية وضعت على مدى 300 عام في جميع أنحاء المنطقة، وفي المجموع كشف عن 298 ميزة و5795 من مدرجات صنعها الإنسان لم تسجل من قبل. من غير الواضح سبب انهيار تيوتيهواتان. إحدى النظريات هي أن الطبقات الفقيرة قامت بانتفاضة داخلية ضد النخبة، ونظرا لغياب القصور والمقابر الملكية أو لم يتم اكتشافها بعد، ونقص الأدلة على تقاليدهم الدينية والكتابة الهيروغليفية غير المفككة، فإن نظام الحكم في تيوتيهواتان لا يزال غير معروف إلى حد كبير بالنسبة للعلماء. مع كل ذلك فإن العمارة الضخمة الهائلة والنسيج الحضاري الكثيف يكشفان عن بيئة معقدة تم التخطيط لها بعناية لدعم عدد كبير من السكان، ولكن أيضا منظما من خلال البيئة الطبيعية المحيطة. وأراكم في الفيديو القادم.